السلام عليكم خويا العزيز. Ça va, سامحني خو dérangé تك في التليفون كذا. ربي يحفظك يا خو. شوف، انا راني نمشي هنايا، هبطت Alger Centre يا خو، درني شغل خوك. ماشي مشكل. ربي يحفظك وسامحني. بارك الله فيك يا اخواني. في الزيار ما عنديش واش ناكل يا خو. ما تعطيني لا دراهم ما مش حابين زعما. يا خو لي جات حاجه دا عندك اديني ناكل، اعطيني شويه صرف، روح معايا تشوف بعينك. ماشي بين مشكل يا خويا. ليش تخلص لي عفسه هنايا؟ لك روح تاكل واش حبيت. بارك يا خو، كاينه حاجه واحده برك يا خو، سامحني، انت شغل شعرك والله غير شغل نحس شغل ما راكش محترم، شغل نهضر معاك. محترم. نعم، دوك نفهمك. معليش، ماشي مشكل. شكي انت تكون تهضر مع انسان وهذاك الانسان ما يشوفش فيك. صح. تقول له شوف فيا يا اخو، نهضر معاك، يحسب ماكش تشوف فيا يا اخو. راني نشوف فيك، لا. بصح انا والله غير ما هذه تحفيفه انت خيرتها هكذا شغل. شعري naturel هكا. بصح كرامي هنا القدام يا اخو. علاش، ولا ال problème زعما كي يعني رامي؟ لا لا، ما كاش problème، بصح انا عباك شغل كي نهضر مع انسان نحب نشوفه في عينه. شغل نحس الصدق في العينين يا وانت عينيك ما همش يبانوا يا هاك ما حبش حاب نطلع عليك الفيديو. لا لا، قسطوك، هذه حياتك وراك حر. الله. برك نصيحه تسمى. اسمع، دوك هادو شي نفهمو بزاف. تفضل. انا دوك جيت لك قلت لك يا خو par exemple على شك لبس الفيستا هذه؟ لا لا، صح. ما جيتش لك. صح. اسمع، شوف، دوك وكان نتبعوا اخي العزيز، شو كنت تبعوا كلام الناس انا ما تخرج من الدار يعني والله. تسمى شي حاجه تقول لك كل واحد حر. صح، كل واحد حر في حياته اخي. الرسول عليه الصلاه والسلام صلى الله خير عليه وسلم. الامه خير من مشى في الامه هذه، وهدروا فيه وقالوا له هكا وها ودار هكا، فهمت؟ حبيت نوصل لك هابي. بصح يا اخو الرسول قدوه صلى الله عليه وسلم، عليه حنا نتبعوا في الحوايج الملاح. صحيح. بصح هذه تحفيف الله اعلم جايه من الغرب، ماشي تاعنا، ماشي تاع لا. الاسلام. لا، يعني انني عاصي يا اخو. لا لا، حاشا، انا ماني نقول لك لا عاصي لا والو خو، هذه بينك وبين مولاك. صحيح، بصح شغل normal par ندير تحفيف قسطو درت هكا تحفيف ما فيها والو ولا ال problème. حبيبي. الله يسترك. الله يسلمك. est-ce que تقدر تخلص لي بك حاجه وسامحني. يا دخلت خو، انا معك ربي بعيد يهديك، وانت أروح بك تبي تكون تفهم ليا حبيت وانا ما نضلكش هاد الهضره أروح كامل. يا اخو، مرحبا. صح. يا تخلص خو، لي هاي. كرسي. ربي يحفظك. ربي يهديك يا اخو. صح العزيز. كرسيك يا اخي. ربي يحفظك يا شوف خويا العزيز، عباك علاش جيت نهضر غير معك؟ واحد يا دقيقه. أخي. دقيقه، والله غير نفهم خويا دقيقة. معليش. شوف والله يا اخو غدت لك تجربه اجتماعيه، تبعني تبعني غير بلاك، انا صانع محتوى ون partage، يعني انا ن partager في تيك توك على كل حال، وجيت لك قاصد. ما حبيتش. انا نحب نجوز لي والله غني كاميري فيك في الخافع، caméra cachée، ومن بعد كي ن couper نقول لك من بديت قبل ن partager ك ونقول لك علاش جيت لعندك انت spécialement. ماشي problème يا اخو. يا اخو انا دائما نحب نجوز des messages في les vidéos نجوزها. ماشي مشكل. حايب نقول بلي même اذا انا ما نوافقكش صحيح. نقدر انا انت كيفاش. كل واحد شغل كيما نقول كل واحد يعيش حياته، ما انتش ولا يبقى لك. بارك الله فيك، ولا النصيحه مليحه. لا، لا، نصيحة. لازم الانسان يعرف شي يقدم لا النصيحه. خير، شوف، لا خير قوم لا يتقبلون النصيحه. ربي يحفظك، نختم الفيديو بهذه المقوله، ربي يا يحفظك. اخوي الله يحفظك بسلامه.